قصيدة بعنوان إنا جندك الغير. عاد اليمن معافى زهره النضر، عاد اليمن معافى زهره النضر، وقد جلى في سمانا الشمس والقمر، وأفرجت غمة كنا نكابدها، وانجاب عن صدرنا التبريح والكدر، وعزمك الحزم سلمان لا يطال له، وقد جلت أفقه الألوان والصور. الأعظمان وما أزهى ربيعهما، الأعظمان وما أزهى ربيعهما، النبل والحب في جنبيك يدخر. يا ابن الكرام وهذا الحب أذهلنا، يا ابن الكرام وهذا الحب أذهلنا، فنابى متصلا عن ليلنا السهر، فنابى متصلا عن ليلنا السهر. ما رف قلبك إلا قلبنا معه، صنوان يشجيهما السراء والضرر. وأنت دوما ملاذ لأمتنا، بعزمك النصر والإقدام يأتزر. يا ابن الأماجد إن شاكتك واخزة، يا ابن الأماجد إن شاكتك واخزة، على العيون وددنا تحطم الإبر، ونفتديك ببذل النفس نرخصها إذا اقتضى الأمر. إنا جندك الغير، فاسلم سلمت لنا من كل مرزئة، وارفق حنانيك أنت القلب والبصر.